سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نوريكم الكوزينة بالاصلاح. انا كندير هنا la ماكينة ديال الحوايج، هنا ندير ال castrer هنايا. الماعن اللي كانوا عندي راه حيدتهم، هادشي اللي بقى قليل دغيا نحيدو من غيجي المعلم. هانتوما شوفوا كي كانت الكوزينة، كانوا في هاد البلاكار ديال العود شرا خاوي، ندير عاد الدواء هنا لتحت، هادشي خاوي. وهذا هو الرخام اللي جاب لي المعلم. كاين هاد اللي اختاري بين هذا وهذا. انا غنخدم بال gris، انا عجبني هذا بعدا وباقا حيره، غادي نشوف اللي غندير نختار في الاخير. انا كدير الفران هنايا ايتيمات، بقاو هاد الحديدات غيحيدو بالمعلم. هنا باقي ال chauffe-eau تا باغي يحيدو المعلم. المهم غتشوفوا النتيجة الاخيرة ديال الكوزينة كي غتولي. الفريخات ديالي هما اللي غيبقاو كيما هما. ها الكوزينة كي كانت. هاد المكانة حيدها من ايكيا، غادي نخليها ونعاود نستعملها في الكوزينة الجديدة ديالي ان شاء الله. غادي يكون التغيير ان شاء الله. وهذا اخر عشاء كيطيب في الكوزينة قبل الاصلاح. هذا الباب اللي كاين غنحيدو ان شاء الله، ما غيبقاش عندي الباب، غيولي متيسع. وهذا هو السالك اللي كان غادي نغيروه حتى هو. الجليج اللي في الارض هو هذا، حتى هو غيتغير. ما تنساوش ديروا الاشتراك في القناة و like، كنبغيكم بزاف. سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه هي النتيجة الاخيرة ديال الاصلاح، هانتوما شوفوا. هذه هي الدخلة ديال الكوزينة، الناس اللي باقي ما شافوش الكوزينة ديالي. هذه هي الدخلة، كاينه هنا الثلاجة على يدك اليمين. هنا درت حداها، درت lave-vaisselle، زيت la marque LG، راه كاينه عامرة عمرها بالماء، انا غيبقى ما خدمتهاش، بغيت نمشي عمرو مزيان. ها نتوما شوفوا كتنفع lave-vaisselle، ها نتوما راه مستفه فيها المعالق داكشي. تا نسالي نعمرها مزيان عاد باش نخدمها. راه حاطه فيديو ديالها خاص الناس اللي بغا يحطوا lave-vaisselle معلومات عليها. دايرة هنا العجانه، حداها البريشه ديال البانيني، وحدا العصاره داكشي اللي كنستعمل يوميا حاطاه قريب حدايا. هنا دايرة داكشي ديال الكيسان البرارات، داكشي هو اللي كنبغي قريب ليا حاطاه حدايا. ان شاء الله يسخر الله راه غندير بلاكارات هنايا الفوق، غندير بلاكارات دايرين بحال هكا. هانتوما الموينات اللي حاطه l'artisanat، هانتوما فوق الباب، فوق الشرجم، حتى داك فوق الباب، فوق الشرجم حاطه en face مع الباب، عطية الميدان زوين. ندير هاد المكانة في هاد الجهة، هاد المكانة كانت هادي قديمة قبل ما نصلح الكوزينة، وخليه جا زوينة هنايا. وهذه هي الدنيا اللي دايرين فيها 3 الفولات. انا غنطفي لكم الضو باش تشوفوها، ها هي راه كتبان. وعندي هنا les spots، ها هما دايرهم ليا المعلم تماك. وهاد ال support يلاه خديتها باش نبقى نصور لكم فيديوهات. هادي la marque اريمو، شوفوها كتقادوها كيما بغيتو باش تصوروا فيديوهات ديالكم. وعندي هنا ماكينة الماعن، حتى هي ماكينة الماعن، انا جاي الناس كنصور لكم فيديو في الليل. ماكينة ديال الصابون LG بحال بحال، حاطه هنا بعضياتهم. هنا اللي باقا دايرة المنظفات، دايرة ال produit ديال طابليت ديال ماكينة الماعن، lingettes داكشي، حاطه المواد التنظيف تماك في ديك البلاصة. مدرقين. كاين البوطه تما، كاين داكشي ديال البلاستيك حتى هو راه دايرة لداخل. وهنا دايرة الفران، دايرة هاد البلاصة حتى هي دايرة فيها واحد المنظمات، دايرة فيهم داكشي ديال الاستعمال اليومي، قطاني، داكشي ديال ال ressort، الزيت. وهادي دايرة هنايا، دايرها هنايا ديال العطريه. شفتوا؟ هي راه عامرة بالعطريه. ساهله هادي دغيا، جات بلاصة مزيانه. حطيت هاد الديكورات هنايا. هاد الديكور كانوا عندي المعلقات ديال الخشب، درت لهم هاد الديكور ديال الكاميرون، عجبني حطيته هنا في هاد القنيات قريبين ليا. نبغي نقلي شي حاجة في المقله، نزيد شي وحده منهم هنايا. وهاد البلاصة دايرة فيها هاد القلة ديال الماء ديال l'artisanat، وحطيت هاد papier cuisine هنايا. وهاد اللعيبة هادي حيت كنحط ديما كندخل الكوزينة كنكون دايرة شي خاتم ولا شي حاجة دايرة فيها. ها هي بحال حليت هاد السبابات غتلقاو فيها الخويتمات ديالي، داكشي ديال الزيف. كنكون ديما زرفانه كندخل من العمل وكنديرهم. حطيتها هنا بحال الديكور. وهذه كانت في واحد اللون اخر، شديتها غلفتها بالالومنيوم باش تعطي واحد اللوين زوين. والشبكة ديال الالومنيوم اللي كنت وريتكم شحال هادي راه باقا مزيانه، صدقت ليا مزيان، جات في هاد البلاصة. وهذا الشيء انا اللي صوبته، هذا شديته قطعته، كنت خايده من الاواني حمزة، قطعته دخلته هنا باش ما يدوزش ليا من هنا ولا هنا. وهذا تا هو قطعته منو نيت، درت فوق منه هاد اللعيبة ديال الماعن، الشبكة ديال الماعن، هاد ال produit ديال الماعن. صافي هادي راه كنت وريتها لكم، هادي خيدها من ايكيا، هاد الكارطه زوينة حتى هادي هي والبناديره خيدها من ايكيا، زوينين يصدقوا ليا مزيانين. درت هاد البريده هنايا، هادو ما ديش عليهم. هادي راه ديال الالومنيوم، دخلتها lave-vaisselle كي ولات راه ولات زرقاء، ما تدخلوش الالومنيوم هي. وهادي جاي دخلتها ولات زرقاء، ما تدخلوش الحاجة ديال الالومنيوم. هاد الكوكوط حتى هي راه ما كانتش فيها اللون، دخلتها هي lave-vaisselle ولات زرقاء. خاصني ناخذ كوكوط ديال inox. وهذه هي الكوزينة من بعد ما تصلحات. حاجة ندير هنا الطالو هنايا في هاد البلاصة، نتوما هذا هو الجديد اللي درت بحال هكا، فيه هاد الرامج في ال gris. هذا راه تيتقام دير 7 الباكيات دايرين 200 درهم. الناس اللي باغيين يصلحوا راه غيدخلوا الفيديوهات اللي كديرها قبل، راه كل حاجة باينة فيهم. واللي عنده شي سؤال مرحبا. وغنحط لكم كوزينه قبل كي كانت وكي ولات. ما تنساوش ديروا like واشتراك في القناة. اللي يتفرج في هذا الفيديو دير ليا like، راه كينساو الناس ال like، كيتفرجوا كينساو ال like.